سيدو قصص الغرام جابت لنا وجع راس. إذا جاي تحكي لنا شي قصة عشق قوم فرجينا عرض كتافك ونحن منغني لك وترحل. رضيان عن هالحكي يا أبو عزيز؟ رضيان ونص يا أخي. المرة الماضية حكيت القصة اللي حكيت لنا إياها تبع روميو وجولييت لأهل البيت. أي مو ناقص غير يلحقوني بالأبقاب، بلاها قصص الحب. الله يرضى عليك. بجميع الأحوال اليوم قصتنا لا حب ولا عشق. عن شو لكان؟ سيد المستديرة. خد لي على هالسردة. سيد المستديرة قال جاي تحكي لنا قصة ولا تحضر جن وعفاريت؟ مو سمعان بميسي. أيوة مسمار الكبس قصدك. مسمار كبس، وكان ينيمكن انتو وريال مدريد تبعكن من أذان العصر وقت اللي كان يلعب. من شو بيشك النوم على بكير. أساسا أحسن للبدن. هات خيو هات، حكينا عن هالمتخازل. ولد ميسي عام 1987 بالأرجنتين، وسموه أهله على اسم جده. ليش شو كان اسم جده؟ أبو عبد الحي. عم نقول لك سموه على اسم جده، بتقلي شو كان اسمه؟ اسم جده ميسي. هالأب مرضي والله. هذا الولد كان طفرة. مين يا حذرك شافه وهوي مثل الأرد عم يغزل بالطابة غزل؟ مين؟ ستو. يا سلام. سحبت هالولد وأخذته لنادي صوب منهن بالحارة وقالت لن لعبوا لنا إياه. اي ويروح من أول 5 دقايق بيسحروا سحر للمدرب. مو رشوي من ستو يعني؟ يعني بعد ما حرمكن تشوفوا على دوره كرة ذهبية لسه بدكن تشكوا بموهبته؟ مو سمعان بالمقولة اللي بتقلك أنا أشك إذا أنا موجود. لا والله سمعان بي، أنا أشك إذا أنا دبوس. بيمشي حالة معك هي. غضبان أفندي؟ رح مرقله إياها لأنه بعرف غرامه هالزلمي. كفي مستو كفي. بياخدوه معهن يا سيدو وبيبلش لعب. وهياك لعمر ال13 بيتوفى. لك غضبان في شي بمخك؟ مين لكن اللي عم يلعب لهلا؟ صحيح صحيح، عتبك عالدبوس. بعمر ال13 بيكتشفوا أهله إنه هالولد ما عم يطول. لك الولد واقف على 120 سنتي. بيروحوا على المشفى. على المشفى يا أبو فهد. بيطلع معه حالة نادرة، بتصيب حالة من كل 20 مليون حالة. يا لطيف على النصيب. بس إلها علاج، مو إنه ما إلها، بس بيكلف ملة شوي. وعمي أبو ميسي ميسور الحال منين يا حسرة؟ صار يتعالج على حساب النادي اللي بيلعب فيه. بس بعد سنتين الجماعة عملوا ضرب ندالة وبطلوا يدفعوا حق دواء لهالولد. يا لطيف. واحتار عمكن أبو ميسي بحاله، ربي يحمل معه. ما بيستاهل والله. الله يجيرك يا عمي أبو ميسي. هيك لحتى الله بيلهمه إنه يحكي مع صاحبه زلمي واصل بقلب نادي برشلونة. الله وبرشلونة عمي. بيبعت لكم ابوه فيديو هالولد من هون بيسحل اعلهن من هون. شو هالمبدع هاد، شو هالولد الفلتة. نحن مسؤولين عن اكله وشربه ولبسه، بس بشرط بتجيبه على برشلونة يسكن حد منا. دخيل اسمه ربك ما بيقطع بحدا. وحمل حاله ونزل على برشلونة. شو طلع معه؟ على قول أبو عزيز خلاكن تناموا انتو الريالية من أذان العصر. عد على أصابعك وبدك تعد كتير. دوري أبطال أوروبا 4 مرات، الدوري الإسباني 10 مرات، بس كأس السوبر الإسباني 8 مرات، وكأس السوبر الأوروبي 3 مرات. هي برشلونة أخديتن. هوي لاعب لا راح ولا إجا، والله هو راح وإجا وخطف 8 كرات ذهبية والحذاء الذهبي 4 مرات. هي كيفها معك؟ أخي شو ما عمل مع برشلونة بيضل متخاذل مع منتخبه. منعتذر منك إنه بدنا نكسبك وانت عم تفتري على الزلمة، لأنه بال2022 خطف كأس العالم. لك شبه هاد إن كاد من ميسي تقول ابن خالته اللي أمه بتجاكره فيه.